اهم حاجه لازما تصاحبك في الامتحان بعد توفيق ربنا سبحانه وتعالى، الا وهي التركيز. لازما تكون مركز جدا، وبالذات في ماده الفيزياء اللي انت هتمتحنها الاسبوع الجاي، فلازما تكون مركز جدا في وقت الامتحان. وما تشغلش دماغك باللي عدى، اللي عدى خلاص. سواء، وانا اختص بالذكر هنا ماده الكيمياء، لان كله طلع من ماده الكيمياء جرفان ومش عايز يذاكر ومحلش حاجه. حط في دماغك كده اول ما تيجي تفكر في ماده الكيمياء، قول خلاص كله حل زيي، بس هترتاح خالص. سواء كنت حليت حلو حليت وحش، قفلت الامتحان، سبت نص الامتحان، سبت الامتحان كله، الامتحان كله اخترته كده، سواء كان تربيه وتعليم او ازهر، لان في الازهر برضك الامتحان الكيمياء دي صعب شويه. فبالتالي انت ما تشغلش دماغك خالص باللي عدى، وركز ركز ركز في الماده اللي بعد كده، وهي ماده الفيزياء، لان هي اكتر ماده بتحتاج تركيز. فما تضيعش نفسك، خلاص انت كده كده الكيمياء عدت، قاعد الفيزياء، فما تضيعش نفسك في الكيمياء وفي الفيزياء، لا حاول تصلح في الفيزياء. هو الفيزياء بيصلحوا فيها، بيصلحوا فيها، بس للمركز، اللي حاطط هدف قدامه خلاص، اللي عدى خلاص مش هفكر في الكيمياء. انت غصب عن بوزك هتفكر وانت بتذاكر كده، بس اول ما تيجي في مخك كده الكيمياء وعملت ايه والكيمياء والاختيارات، لا اول ما تيجي في مخك كده افتكر ان الناس كلها عملت زيي، مش انا بس اللي عملت كده. فبالتالي ده هيقلل الضغط عليك شويه، عشان تبدا تركز في ماده الفيزياء، ويبقى تركيزك عالي خالص وانت بتذاكر ماده الفيزياء، لان صراحه هي اكتر ماده بتحتاج تركيز. وبالتوفيق ان شاء الله وربنا يجاويكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.